وأقولها هنا من جبل حمام نلف ومن بوقرنين، يكفي من التطاول على الدولة، ولن نتسامح أبدا في المستقبل مع من يتطاول على الدولة التونسية. ثم دولة وثم مؤسسات وثم قانون يطبق.